هي حمص تعلق أصوات الفرح والمحبة فيها من جديد وبمناسبة هذه الميلاد المجيد ورأس السنة الميلادية يقيم في كنيسة أم الزنار بحمص القديمة أمسية ميلادية بحضر المطران تلونس بطرس النعمة متران حمص وحمى وترطوس وتوابعهما للسريان الأرددوكس لفيف من الكهنة وعدد كبير من المواطنين من هذه الكنيسة كنيسة أم الزنار التي انطلقت منها بشائر الفرح بعودة الأمن والسلام والاستقرار إلى مدينة حمص أوجه تحيتي ومعايدتي ومحبتي إلى كل أبنائنا في سوريا وهنيهم بهذا العيد وأصلي أن تعم أفراح هذا العيد في كل أرجاء سوريا أن يعود الأمن والسلام والاستقرار إلى ربوع بلادنا أريد أن أقول لسوريا أننا يليق بنا الفرح عانينا كثير الدموع نزلت كثير يا رب تفرج على سوريا تعطينا بجاه طفل السلام يسوع المسيح اللي تجسد كرمالنا كرمال يعطينا الفرح والسعادة من هالكنيسة من رتل ومنصلي للرب لحتى يعيد علينا إلى سنين عديدة وعلى كل أهل سوريا كل عام وتو بخير تخلل الأمسيات راتيلو دينية وتكريم عدد من الفنانين من أبناء المدينة وإضاءة شجرة الميلاد كما تم افتتاح معرض ميلاديات بالإضافة إلى معرض رسم نحن الآن تحت مظلة أم الزنار في حمص التي صمدت وصمدت وبقيت كبيرة إلى أن خلية من الإرهاب مبروك لحمص ومبروك عودة أهالي حمص وعودتنا جميعا لنبقى تحت مظلة أم الزنار كل عام وأنتو بخير ومنبارك لوطننا والجيشنا والقائدنا بالنصر بحلب إن شاء الله على طول ومشي بزمان الانتصارات يا رب كل عام وأنتو بخير كل عام وأنتو بخير بحب عيد على سوريا بالخير وبالعافي وبحب عيد تصصي طادنا بشار وجيشنا العربي السوري وكصوصي على محقه بالانتصارات بحلب كل عام وأنتو بخير وإن شاء الله ينعاد على سوريا وعلى كل بخير وسلامي ونشكر رب والجيش العربية السورية هانتصاروا بحلب وإن شاء الله يا رب يكون كل سنة تنعاد على الجميع بخير وسلام كل عام طب خير من كنيسة أم الزنار ومن حمص ومن الحارة اللي هلأ نحن رجعنا لها إن شاء الله ميلاد من جيد على الجميع ويسوع بيولاد بقلوب الكل مبارك لكل الناس ومنعيد عليهم مبارك بانتصار حلب وجيشنا والله يوفقوا ونعاد على الجميع بألف كل عام وانتو بخير نحن حبينا نشارك هذه السنة بمعرض بأم الزنار المعرض فيه كثير من أعمالنا اليدوية الحارة عم ترجع أحسن من قبل وهذا الشيء كمان نتمنى لحلب هلأ عن جديد وألف مبروك الانتصار وكله بهمة جيشنا ومن قلب هذه الأجواء من الفرح وجه المواطنون تحية لأبطال الجيش العربي السوري مباركين النصر على الإرهاب في مدينة حلب مدينة الفن والسفلام